لا كذاب، عمرني ما حرمته من الفراش. ايه حل الثلاجة ولقى الفكرون ولقى القرصون يصورهم يجيب ما يوتب. هادشي ما كاينش، هادشي مكتوب. وانا هادشي ثقافة وهادشي الشعوذة كاع ما كنعرف ليه، وما عندناش كاع في الدم ديالنا وفي العائلة ديالنا هادشي. راجلك في الفيديو تيقول بانك حارماه من الفراش. لا كذاب، عمرني ما حرمته من الفراش. هادشي كله كذوب وكل شيء هادشي عا باش يبرر راسو على حساب الدار. وزيدون هو بحال هادشي كاع ما خاصو يخرج به في التصريح، حيت حنا عندنا الموضوع اساس الدار، ما عندناش الموضوع على اساس الشعوذة وهادشي التخربيق وهادشي. حنا عندنا موضوعنا على اساس دارنا اللي تباعت فوق ظهرنا لختو، هو عايش معنا وتياكل ويشرب معنا حتى كنتفاجئوا جانا الافراغ. قال لك بان حل الثلاجة ولقى الفكرون ولقى القرصون ديالو. ايه حل الثلاجة ولقى الفكرون ولقى القرصون يصورهم يجيب ما يثبت. ماشي كيقول بفمو، كيقول على فمو، كيقول واش انا ما عايش معاهم، انا راه ولدهم وعايش معاهم وعارف شنو كاين. هذاك السيد هادشي كامل اللي كيقول كذوب. علاش؟ شاف القضية خرجت الراي العام، بغى يتحايل على الراي العام ويوصل لهم واحد الفكرة اللي هي مغلوطة. حنا داوين على الدار ديالنا ديال الاستفادة اللي باع لختو فوق ظهرنا باش يخرجنا للزنقه، هذه هي اللي داوين عليها حنايا. واخا قال لك لالا بانه بغى يرجع وليداتو ويكري لكم. لا كذاب، باغي يخرجنا من الدار ويكري لنا شهر وشهر ويهرب لينا. كيفاش حنا كنا بدارنا اللي عطانا جلالة الملك الله ينصرو يطول في عمره، عطاها لينا وحنا بدويرتنا فرحانين تنوليو خارجين نتلاقوا عاد الكرا. هو ملي ريبنا البراكه وكرينا بيت ب 15000 ما قدرش يخلصو وهرب لمولا الدار بشهرين ديال الكرا وما عطاهاش ليها، عاد غير خرجنا دابا يكري لينا. تسالك الفلوس. اختو تتسالك الفلوس. ديال فلوس اللي كتسالني اختو؟ ديال فلوس؟ ما كتسالني اختو حتى فلوس. انا اختو ما عندي بها حتى علاقة، بيني وبين خواتاتو انا الخير والاحسان، ما بيني وبينهم والو. هادشي كامل ديروا ليا راجلي وهو اللي متفق مع اختو وعاطيه اختو عاطيه ولا عاطيه بيناتهم داكشي. انا ما عاطيني حتى حاجة، لا عطاوني شي حاجة يجيبوا لي الاثبات. الافراغ عندك نهار 4 الافراغ عندي نهار 5 في الشهر، 4. 4 شنو غادي دير؟ شنو غادي ندير؟ ما عندي ما ندير، انا ما غنخرجش من داري. داري غنبقى فيها ولو بالموت ولو بالحياة، ما غاداش نخرج من داري، حيت هذه هبه ملكية. عاش الملك والله ينصرو لينا والله يطول في عمره، حيت انا ما عندوش حق يبيع. حيت انا مشيت لعند العمران عند الناس المسؤولين وقالوا لي كيفاش هذاك العقد، علاش تبنى وعلاش تكتب، ما تخرجيش من دارك، هذيك هبه ملكية. شنو بغيت تقول بابا؟ انا ما عندي ما نقول ليه، غير حاجة اللي بغيت نقول ليه، ما تحاولش توصل واحد الفكرة للراي العام اللي تكون مغلوطة. حنا راه ما داوين على حتى شي حاجة من داك الشيء، حنا داوين على الدار ديالنا اللي نضتي كتبتيها لاختك باش تخرجنا وتلوحنا للزنقه، وهذه غير استفاده، ماشي دارك باش شريتيها بفلوسك باش تخرجنا منها. هذا هو الراي ديالي. حتى حنا هاد الدار كنتسالوا فيها، عندنا حقنا فيها، حيت هو كان غيمشي 25%، وملي دفع الوراق ديالنا وداك الشيء مشى خدا 50%، حتى حنا كنتسالوا حقنا. لا كذاب، عمرني ما حرمته من الفراش. ايه حل الثلاجة ولقى الفكرون ولقى القرصون يصورهم يجيب ما يوتب. هادشي ما كاينش، هادشي مكتوب. وانا هادشي الثقافة وهادشي الشعوذة كاع ما كنعرف ليه، وما عندناش كاع في الدم ديالنا وفي العائلة ديالنا هادشي. راجلك في الفيديو تيقول بانك حارماه من الفراش. لا كذاب، عمرني ما حرمته من الفراش. هادشي كله كذوب وكل شيء هادشي عا باش يبرر راسو على حساب الدار. وزيدون هو بحال هادشي كاع ما خاصو يخرج به في التصريح، حيت حنا عندنا الموضوع اساس الدار، ما عندناش الموضوع على اساس الشعوذة وهادشي التخربيق وهادشي. حنا عندنا موضوعنا على اساس دارنا اللي تباعت فوق ظهرنا لختو، هو عايش معنا وتياكل ويشرب معنا حتى كنتفاجئوا جانا الافراغ. قال لك بان حل الثلاجة ولقى الفكرون ولقى القرصون ديالو. ايه حل الثلاجة ولقى الفكرون ولقى القرصون يصورهم يجيب ما يثبت. ماشي كيقول بفمو، كيقول على فمو، كيقول واش انا ما عايش معاهم، انا راه ولدهم وعايش معاهم وعارف شنو كاين. هذاك السيد هادشي كامل اللي كيقول كذوب. علاش؟ شاف القضية خرجت الراي العام، بغى يتحايل على الراي العام ويوصل لهم واحد الفكرة اللي هي مغلوطة. حنا داوين على الدار ديالنا ديال الاستفادة اللي باع لختو فوق ظهرنا باش يخرجنا للزنقه، هذه هي اللي داوين عليها حنايا. واخا قال لك لالا بانه بغى يرجع وليداتو ويكري لكم. لا كذاب، باغي يخرجنا من الدار ويكري لنا شهر وشهر ويهرب لينا. كيفاش حنا كنا بدارنا اللي عطانا جلالة الملك الله ينصرو يطول في عمره، عطاها لينا وحنا بدويرتنا فرحانين تنوليو خارجين نتلاقوا عاد الكرا. هو ملي ريبنا البراكه وكرينا بيت ب 15000 ما قدرش يخلصو وهرب لمولا الدار بشهرين ديال الكرا وما عطاهاش ليها، عاد غير خرجنا دابا يكري لينا. تسالك الفلوس. اختو تتسالك الفلوس. ديال فلوس اللي كتسالني اختو؟ ديال فلوس؟ ما كتسالني اختو حتى فلوس. انا اختو ما عندي بها حتى علاقة، بيني وبين خواتاتو انا الخير والاحسان، ما بيني وبينهم والو. هادشي كامل ديروا ليا راجلي وهو اللي متفق مع اختو وعاطيه اختو عاطيه ولا عاطيه بيناتهم داكشي. انا ما عاطيني حتى حاجة، لا عطاوني شي حاجة يجيبوا لي الاثبات. الافراغ عندك نهار 4. الافراغ عندي نهار 5 في الشهر، 4. 4 شنو غادي دير؟ شنو غادي ندير؟ ما عندي ما ندير، انا ما غنخرجش من داري، داري غنبقى فيها ولو بالموت ولو بالحياه، ما غاداش نخرج من داري، حيت هذه هبه ملكيه. عاش الملك والله ينصرو لينا والله يطول في عمره، حيت انا ما عندوش حق يبيع، حيت انا مشيت لعند العمران عند الناس المسؤولين وقالوا لي كيفاش هذاك العقد، علاش تبنى وعلاش تكتب، ما تخرجيش من دارك، هذيك هبه ملكيه. اشنو بغيت تقول بابا؟ انا ما عندي ما نقول ليه، غير حاجه اللي بغيت نقول ليه، ما تحاولش توصل واحد الفكره للراي العام اللي تكون مغلوطه. حنا راه ما داوين على حتى شي حاجه من داك الشيء، حنا داوين على الدار ديالنا اللي نضتي كتبتيها لاختك باش تخرجنا وتلوحنا للزنقه، وهذه غير استفاده، ماشي دارك باش شريتيها بفلوسك باش تخرجنا منها. هذا هو الراي ديالي. وشنو نقول؟ حتى حنا هاد الدار كنتسالوا فيها، عندنا حقنا فيها، حيت هو كان غيمشي 25%، وملي دفع الوراق ديالنا وداك الشيء مشى خدا 50%، حتى حنا كنتسالوا حقنا.